اليوم وصفتنا بامتياز من المطبخ الطلياني مشروم ريزوتو او ريزوتو بالفطر. وصفة إلي زمان بشتغل عليها وبطورها. اليوم رح فرجيكم كيف أنا بعملها. خلينا نبلش. وعاء منحط جواته 50 جرام من فطرة شيتاكي الناشف. ليش الناشف؟ لأنه بدنا نحط فوقه كوبين ونص من المي المغلية، وهيدا يلي رح يطلع من هالشيتاكي من هالفطر المميز الصوص او المي يلي نحن عايزينه لنعمل منه الريزوتو. بنحطها على جنب لمده 10 دقائق وبنبلش بقص المشرومز. بدنا 450 ل 500 جرام من انواع الفطر يلي انتم بدكم اياها. انا اليوم عندي البورتوبيلو مشروم وعندي الوايت مشروم او الفطر الابيض. بنقصهم بهيدا الشكل. بدنا نقصهم شقف صغيره، وكل ما تنوعوا بانواع الفطر كل ما يكون عندكم نكهات اكبر واوسع بهيدا الطبق. بنخلصهم بنحطهم كلهم بوعاء على جنب. بنبلش 2 من توم بنقصهم بهذا الشكل. ضربة صغيرة، كمان ضربة صغيرة لحتى تقشر معنا بسرعة. نرجع قصة بالنص. بنفرم الثوم بهذا الشكل قد ما فينا. بننعم طنجرة صغيرة بندور تحتها. بنزيد 20 جرام من الزبدة على قلب الطنجرة بهيدا الشكل. ومن بعد ما تكون دابت الزبدة بنحط حبتين من الثوم. الثوم أخذ شوية لون. بنبلش نحط خليط الفطر اللي عنا إياه بهيدا الشكل. بنبلش نخلط. نرجع بنحط ملعقة كبيرة من الملح، وهيدا الملح هلأ رح يخلي المي بقلب الفطر يطلع لحتى يقدر يستوي مثل ما نحن بدنا اياه. هو والفطر على النار نتركه لمدة 5 دقايق. بهالوقت بنقص بصل. بنحضر بصلتين صغار نقشرها. بنبلش نقص البصل بهذا الشكل. كمان قصة من فوق، بيرجع قصة من تحت. ومنبلش أول ما نشوف إنه الفطر بلش يدبل بهيدا الشكل منشيله على جنب. منحط بديلها مقلية جوا 20 جرام كمان من الزبدة. أول ما تدوب الزبدة منزيد بصلة كبيرة أو بصلتين صغار عليها. من بعد 5 دقايق هيدا البصل شوي أخذ لون بقلب المقلية. منزيد خليط الفطر مع الثوم يلي حضرناه قبل. بس ما بتصدقوا الروايح يلي عنا اياها هلا. نخلط منزيد عليها ملعقة صغيرة من الملح الخشن، كمان ربع ملعقة من البهار الأسود، خلطة صغيرة. بهالوقت شوف بدنا نعمل مرقة الخضرة هلا حاضرة عنا. بنحط فوقها مية الشيتاكي الناشفة يلي حطيناه لمي واخذنا منها كل هالنكهة لحتى يصير عنا مرقة نقدر نحطها فوق الريزوتو. بس شوفوا اللونة لهالمرقة. وهلا ال 50 جرام شيتاكي يلي كانوا بقلب المي المغلية هلا طريوا، اخذوا المي وصارت النكهة كلها معبية فيهم. منقصقصها بهيدا الشكل. بناخدها كلها وكمان منزيدها على قلب المقلاية. بس لو بتشوفوا هالمزيج الفطر يلي صار عنا بالمقلاية. نخلط خلطة أخيرة. نرجع منزيد كوبين من الرز فوق الريزوتو. منبلش نخلط على 100 مهلنا
بس لحتى هيدا الرز يتلون على الحرارة وياخد شوي من نكهة الفطر. من بعد دقيقتين هيدا الرز أخد شوية لون على الحرارة، منبلش ملعقة ورا ملعقة من هالمرقة المميزة نزيدها على الرز بهيدا الشكل. بس لحتى هيدا السائل يغمر الرز وكل هالفطر يلي عنا، بس تأكدوا انه ما في شي ملزق بكعب الصينية، ومنخليها بهيدا الشكل. بنخلط مزبوط ومنخلي الرز يشرب هاي المرقة على مهله شوي شوي، وكل ما نقصت بنرجع منزدلها. وبدنا تقريبا 5 ل 6 أكواب من هالمرقة المميزة لحتى تخلص معنا هالريزوتو ويطلع عنا طبق مش ضايقينه قبل. وهلا لجبنة البارميزان بدنا نحضر تويل من البارميزان لحتى نقدر نزين فيها طبقنا. بنحضر تقريبا 4 ملاعق كبار من هالجبنة المميزة. بنرجع بنحط سيليكون مات فوق صينية فرن، من بعدها قالب مدور، ومنحط هالبارميزان المبروش بهيدا الشكل جوا بقلب القالب، منوزعه مزبوط. وهلا من بعد ما نكون وزعنا هالتويل بارميزان بقلب القالب بهيدا الشكل، نسحب القالب نرجع على فرن محمى 180 درجة لمدة 5 إلى 10 دقايق حسب الفرن تبعكم. من بعد 10 دقايق بس شوفوا شو عنا، شوفوا ملا تويل من البارميزان بنحطهم على جنب بهذا الشكل. من بعد ما تكون نشفت هاي المرقة والرز صار على ذوقنا الدنتي، بنبلش ناخد شوي من هالرز بنحطهم بقلب الصحن بقلب القالب. وبس شوفوا هالالوان الرز مع هالانواع الفطر يلي حطيناها بهيدا الشكل. بنوزع الريزوتو بقلب القالب، نحط ملعقة على جنب، نشيل القالب بهيدا الشكل، ومنشيل البارميزان يلي حضرناها بنحطها فوقها كمان بهالشكل. بنرجع بنبلش نزين بأنواع الفطر يلي عنا إياها بهيدا الشكل. بس قولولي من عندكم كيف مبينة.